بدا قولي كيف كافة البشر، بسم رحيم الرحمن خالق كل شي مزيان، وصلت على النبي العامر وجهه بضياء الجنان، وصحابه في كل زمان. يا بنت السلطان انا خديم وانت صاحبك بالشان، بيني وبينك بيبان، زهرة الدفلة في الكون قايمة، زينك شحال يبان، مرا راح بشبان، مصارك كله فواح بالعطر والباس كله الوان، تبتيني بعنان فقري رسمولي داك الزهر، كيف بلوغك في مكان كله جند وجدران. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، فينا البر والإحسان. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان. وسهلا، مساء الخير عليكم. كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير وما ناقصكم خير وانتم كتشوفوا هاد la vidéo. Alors الحباب ديالي، من بعد ما حطيت الفيديو ديال الروتين الصالون اللي ماشي الفيديو اللي قبل من هذه، اللي من موراها، لقيتكم بزاف كتسولوا على العكار اللي كنت عامله، حيت هذاك النهار كنت عامله العكار rose والمكياج خفيف nude، شوية كاع اخف من هكذا، الايلاينر كان قليل وعجبكم الحباب. Alors العكار اللي عامله هو هذا، انا سواتشيتو ليكم في يدي، سواتشيتو ليكم في يدي، زعما راني جربتو ليكم في يدي، هو اللي عامله حاليا في الفم ديالي. وهادو ديما كنوريهم لكم الغزالات، هادو ديال Catrice. هنايا عامله le numéro 060، كنت كناخذ حتى 050. 050 كيعجبني اكثر في الصيف حيت هو fluo بزاف، يعني كيبان داك ال rose، داك الوردي، داك Barbie girl. هذا كيبقى شي شوية nude، يعني هكذا الشتوية، وماشي حتى الشتوية، الشتوية الناس كيعملوا الحمار على حسب au fait. بحال دابا الصباح مزيان تبدا بهذا، ولا عندك شي عشية معروضة ولا هذا OK غيكون عكر اغمق. او الا كانوا عينك smoky بزاف، عامرين بالماكياج بزاف smoky، مثلا عامله الالوان ولا الالوان مغلوقه والى اخره، من الاحسن يكون الفم خفيف. ولا كان عندك شي event ولا خارجه لشي بلاصة زوينة ولا معروضة ولا هذا، الفم واخا يكون قوي داك الساعة العينين كنخليهم خفاف شي شوية. Alors هذا من Kruidvat، la marque Catrice، الثمن ديالو 4 اورو الحباب، à base végane، ما فيهش هذيك الشحمه ديال الحيوان، وفيهم بزاف les coloris. انا هنايا عندي واحد جوج اخرين على حسب les coloris اللي كتفضلوا. كاين اللي كيفضل عكار قوي، كاين اللي خفيف. انا كيعجبوني كاملين، ولكن اليومي كنفضلوا نص نص، ما كنبغيش قوي بزاف. Sinon الا على حسب المناسبة ولا على حسب شنو فين مشاو هذا الشيء. الثمن ديالهم 4 اورو الحباب الا كنتم مهتمين. كاينين في ال rayon ديال Kruidvat Catrice اللي كاين غير شوية حدا Essence، من الجهة ديال الميك اب الا كنتو مهتمين. Voilà البنات اللي كيسولوا، انا جاوبتكم، راه كيجي sublime الغزالات. صافي الحباب، دابا غادي نوض ان شاء الله نجمع الدار، غادي نبدا بهذا الفوق مرون شي شوية نقد اموري، واللي عملتها نتوما معايا. صباحكم مبروك. بديت الغزالات ديالي بالصالون. البارح جمعوا الدنيا، ماشي غير انا، كلشي جمع، امين سيرين، المهم تعاوننا. اليوم خاصني نرجع القشوع ديالي، خاصني نعمل النظام ديالي، حيت نتوما عارفين انضباط كيولد انضباط، باش ما يكثروش علينا الشغال ونوليو مرونين وما عارفين مين نبداو. الصراحة هذيك الساعة كيجينا الاعصاب وكيجينا الخدمة صعيبة وكثير les charges كثارين. على هكذا كنصحكم ديما اي حاجة كملتوا بها ترجعوها لبلاصتها، غير اللي ما مساعدهش الوقت في المره، sinon غادي توحلوا بزاف. Donc بديت اول حاجة نرجع القشوع ديالي، واخا هاد العملية صراحة ماشي صعيبه، ولكن كنفضل نبدا بها باش نكلوتوري هاد الصالون، نكملو وندوز لحوايج اخرين، هكذا نكون انا مرتاحه. الصالون ديالي ما ترونش صراحه، لان كنت جمعته البارح، دوزت له غير aspirateur ومسحت شوية الصبيعات ديال الدجاج من البوفيه، ودوزت بحال هكذا على الطبيله رجيلات ديالها من la poussière وصافي. وقديت عاوتاني هذا البوفيه اللي كيجمع لي الصراحة بامتياز. عرفتوا تخيلوا معايا الحباب، عرفتوا انت حيت شحال عندي deux services ديال كل حاجة من 12 و les bols قداش، عرفتوا بزاف. لما كانش هذا البوفيه ما عرفتش فين غنقدر نعمل هذا الشيء، حيت هذا الشيء كياخذ الحجم، واخا تبغي تنظمو ما كتقدرش تنظمو، لان كل حاجة و la forme ديالها، كل حاجة و la taille ديالها. Alors بالنسبة لهذا البوفيه البنات المهتمين، راه من عند نظر Meuble، الثمن ديالو 950، وراه كينقص البرومو، كينقص البنات 10%. واخا انا ما عملت معاه لا collaboration لا والو، ما تفهمنا لا على 10% لا والو، والله العظيم البنات الا vraiment منه لراسو. قالت لي واحد الصديقة من هنايا من المنطقة ديالي، قالت لي مشات شرات فروشه الولادة، وراه هو غير قالت له جيت من عند هي بلادي ونقص لي 10%، حيت انا قلت له شوف انا نزار تهلا لي في les abonnés ديالي باش انا فين ما نجي نصور لك. المهم الحباب، هذا كان 950 وفيه المرايه. انا حيدت المراية حيت انا عندي les moulures في الحيط. بالنسبة للبنات اللي ما عارفينش، البنات اللي معايا راهم دابا عارفين، حيت كناخذ بعين الاعتبار. الاكبر ان كل مرة عندنا صديقات جداد والاسرة ديالنا كتكبر، كنقول لهم مرحبا بكم. donc ليهم كنعاود مرة مرة نشرح شي حاجة اللي تقدر تنفعهم وتكون utile، حيت vraiment هذا نفعني بزاف. ولا اي buffet المهم يكون بحال هكذا الوسوعيه ديالو ولا فيه المجوره غارقين باش يجمع لكم مزيان. يعني هنايا انا جمع لي بامتياز. المراية غتجي زوينة فوق منه، ما تلصقش فيه، تجي فوق الحيط. ولكن انا حيت عندي les moulures حيدتها، كنفضل داكشي، ما عجبتنيش بالمرايه، mais واخا غير بوحديتو جا خطير. واهم شيء بحال اللي كنقول لكم هو انه عملي، déjà انه خدم لي في le thème الصالون ديالي، زعما جا مواتي مع الصالون، ولكن في نفس الوقت عملي. و encore باقي l'espace الفوق نعمل les étagères الا بغيت ايكيا ونزيد نحط عليهم، mais قلت صافي ما حدو جامع لي بلا ما نزيد نعمرو يتقال ويتهرس. voilà الغزالة ديالي، هانتوما الفوق عامله كاع داك الكيسان داتاي، وانت حيت عامله داك القشيعات اللي كنحتاجو مرة مرة اللي ما كيكونوش ensemble، اللي انت كتبدعي فيهم باش تقدي الطابله ديالك كيف ما بغيتي. و les nappes كذلك اللي زوينين وباقيين جداد للضياف. الحبيب هانتوما كلشي نقي هنايا، حيت déjà كان مجموع، دوزت عليه دغيا دغيا. دابا غادي ندخل لداك ال stock، بيت stock عندي واحد الحالة فيه واحد القرباله، غادي ندخل له من مورا دابا اوتوماتيك، كنخلي كلشي هنا وندخل له. والهدف ديال هاد النهار البنات، حيت عندي الباقي كله مجموع نتا، حيت من الفوق راه عندي روينه، ماشي شي روينه ولكن زعما خاصو une routine غنخليه لغدا. alors الهدف د هاد النهار هو خاصني نحيد un maximum ديال les machines، حيت في la salle de bain الثانيه، الحمام الثاني، عندي فيه بزاف ديال les paniers عامرين باللاج. هادو تصبنوا وتسخنوا، زعما تنشفوا في ال sèche-linge. فدابا غادي نعمل غير الفوط. alors الفوط كنصبنهم بوحديتهم باش كنقدر نعمل لهم 80، 60 حتى 80 degrés ولا 90. وكذلك les draps de lit، حيت البارح بدلنا les draps de lit كاملين، ف les draps de lit بوحديتهم كيديو لي ماكينة وحده، machine كامله. pourtant هذه ماشينه كبيرة ديال 10 كيلو الحبب. هانتوما عمرتها وتبارك الله مازال ال linge ومازال الليهن، فغنقص عليا كنشعلهم بحال هكذا جوج ثلاثة في النهار. وعندي كذلك la machine القديمة عندي نتا في la cave، واخا داك la cave عندي مسكين كيرعرع، عرفتو حالته حاله حاله حاله، حيت ما كندركش نهود له الحباب بالشهوره. هذاك تيتصلح حتى تنقص منه الروينه، تيتصلح ويترمى كلشي، واخا كل مرة كنرميو. mais عاوتاني راه حنا رحلنا وصلحنا وبدلنا الدار وهرسنا الفصاله وعملنا، وكنا ستة ديال الناس عايشين في appartement، وعندنا بزاف ديال les brûles، وعاد انا مريضه بالمشتريات، زعما ماشي حيت كاين يوتيوب ولا شي حاجه. المهم انا كنشبه لعائلتي، انا كنشبه الام ديالي، عرفتو حنا عندنا un plaisir في les achats، واخا هما c'est des dépenses، mais انا ما كنغوينيش راسي، كنعرف الا شريت عارفه راسي باقي لي مبلغ واحد اخر بحالو ولا اكثر de côté، فهمتو؟ زعما ماشي كنكلف على نفسي. وعاوتاني انا كنت installa، يعني دار جديده، اتات جديد، قشوع جدادين، ضروري يعني بنادم شرا دارو ماشي بحال هو بنادم كان غير في الكرا. صافي هذا هو الهدف ديال هذا النهار، هو هذا البيت ديال الخزين. وانا هذا شركه، هذا عامله فيه بيت الخزين وبيت ديال stock ديال الماكله، حيت ما عنديش جوج بياسات باش نعمل فيهم. فهو قادي لي بركة علينا، قادي لي جوج pièces، بياسه جمع فيها هما بجوج. ودابا غن entretient aussi هاد ال sèche-linge. alors هاد ال sèche-linge الا كنتم مهتمين به وهاد la machine كنت خديتهم من كريفيل بجوج بيهم شي 2000 وشي حاجه، واش 2200 ولا 2000، المهم 2000 وشي حاجه، mais garantie ديال 10 سنين الحباب كبارين. وعاد راني خديتهم في البرومو، الثمن ديالهم اكثر من هيدا، انا خديتهم في البرومو وما ندمتش عليهم الحباب. دابا علين عام تقريبا وانا كنستعمل فيهم، ما كيرصاوش. شوفوا شنو كيخرج من الحوايج، هذيك الخامله اللي شفتو كاملة كتخرج من الحوايج. وكل مرة تقريبا كل 15 jours maximum كنيطويها ون entretient ونحيد ونغسل ديك les tiroirs وكل شيء، لانهم باقيين جدادين باش نحافظ عليهم. والحاجة اكيد ما كتجيش بالسهل، وباش ما يتراكمش داكشي بزاف، وباش حتى يكون كيخدم مزيان، يعني ملي كيسخن الحوايج ما يطلقش فيهم داك الخموليه وداكشي كامل. et voilà الحاجة اللي غنوصيها ليكم الحباب بزاف بزاف، هو ملي تقدو شي بياسه بحال هكذا stock ولا الخزين، انا الصراحة غير ما وقع سوء تفاهم، ما فهمونيش بالضبط شنو كنت طالبه. مع كان الاصلاحات بزاف، يعني قويت على الدراري وقويت، زعما النتيجة عجباني. هذا راه عند ايام برو، زعما زوين هذا الخزين اللي قديت، ولكن كاين des détails فيهم الاخطاء. عملوا واحد البلاكار اللي يكون طويل، اللي تجمعوا فيه l'aspirateur، تجمعوا فيه الشطابات، تجمعوا فيه السطوله، تجمعوا فيه الجفاف. مهم البنات اللي يلاه كتصلحوا كتاميناجيو داركم، ضروري ما تعملوا هاد le pas هذا باش تحسنوا من الشغل، يعني ما يبقاش عندكم الروينه والكركبه والشغل. وما كاينش اللي كيخلق الكركبه الروينه قد الكركبه. المهم هنايا لقيت حتى الجويد هويا تبارك الله لقيتهم هنايا. Mais après، بحال اللي قلت لكم، بناتي كبروا وكيبغيو يطيبوا وكيبغيو ياديو، ماشي مشكل. مرة في 15 يوم كنعمل شي شوية ديال nettoyage ديالي وديال الترتيب ديالي، حيت الا ما عملوش هادشي في دار باهم، دار باهم يعني المملكة ديالهم، دار والديهم، ما يمكنش غنقول لهم لا ما طيبوش حيت كتوسخوا. كنعيا نقول لهم ردوا بالكم وعملوا هذا وهذا، ولكن كيبقاو des enfants، خاصهم يبدعوا، خاصهم يجربوا، خاصهم يدوزوا من هذه المرحلة ضروري، يعني الصبر وصافي. المهم اللي نوصيكم عليه هو داك البلاكار، عملوه، راه كينظم بامتياز وكيقلل عليكم الشغل وما كيبقاش داكشي مرون في الدار، السطل محشي في هاد الجهة والشطابه في هاد الجهة و la raclette في هاد الجهة و l'aspirateur في هاد الجهه، ça va pas، كيخلي داكشي روينه. كنصحكم ب un placard اللي تجمعوا فيه كلشي. نبدا قولي كيف كافة البشر، بسم الرحيم الرحمن، خالق كل شي مزيان، وصلت على النبي العامر، وجهه بضياء الجنان وصحابه في كل زمان. يا بنت سلطان، انا خديم وانت صاحبك بالشان، بيني وبينك بيبان، زهرة دفلة في الكون قايمة، زينك شحال يبان، مرا راح بشبان، مصارك كله فواح بالعطر والبس كله الوان، تبتيني بعنان فقري، رسمولي داك الزهر، كيف بلغك في مكان كله جند وجدران. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، فينا البر والإحسان. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، فينا البر والإحسان. كي نشوفك شي ما يعود نهضر، ما نعود نملك لسان، عندك نبان دهشان، ما تلوموني ما تقولوا ساحر، بيك حليت العيان، من راني عيان، كي يتقبض وانا دايما من راني حيران. يا ميرة النسوان، دواها عينيك صبيبة، نهضر يدوني الكل مكان، يزينوا لي كل وطان. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، فينا البر والإحسان. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، فينا البر والإحسان. يا بنت السلطان، فينا البر والإحسان. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، فينا البر والإحسان. كي نشوفك شي ما يعود نهضر، ما نعود نملك لسان، عندك نبان دهشان، ما تلوموني ما تقولوا ساحر، بيك حليت العيان، من راني عيان، كي يتقبض وانا دايما من راني حيران. يا ميرة النسوان، دواها عينيك صبيبة، نهضر يدوني الكل مكان، يزينوا لي كل وطان. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، فينا البر والإحسان. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، فينا البر والإحسان. هاد القريعه الحباب، الا كنتم مهتمين بهم، هادو غير من اكسيون، وقيله الثمن ديالهم شي اورو ونص بحال هكذا. كيجمعوا الزيت ولا الحليب ولا العصير ولا اللي بغيتو، كينظموا مزيانين، كيجيو زوينين حتى في البلاكارات وفي الفريغو كذلك. Alors هادو الغزالات ديالي اللي كتشوفوا هنايا، هاد البويض اللي بحال هكذا transparents، هادوك حتى هما من اكسيون. هنايا كنمسح بال dégraisseur ديال الديس، بحالو بحال ديال اكسيون، بحال بحال تقريبا، غير هو هذا ريحته زوينه، فيه الريحة د المارسي. هادوك les bocaux de plastique من اكسيون. هاد les bocaux د الجاج الصراحة روعه روعه الحباب، ما ندمتش عليهم اصلا، فيهم واحد اللمعة métallique، هما ديال الجاج فيهم داك اللمعة métallique، والثمن ديالهم كان هادو ب 2.99 اورو، 3 اورو. هادو حتى هما كنت خديتهم من اكسيون، دابا ما كاينينش حاليا باش ما تعذبوش وتمشيو، ولكن جابوا واحد les bocaux كيحمقوا ب2 اورو transparents طوالين وعندهم الغطا في ال doré. غير هما ماشي صحاحين الصراحه. هادو كيقيلوا ولادي، كنسمعهم كيضاربوا بهم، مثلا دازت تادات لا مع الباب ولا ضربات لا مع l'évier ولا ضربات لا مع ال plan de travail ديال الكوزينة ولا اي حاجه. الصراحة ما كيتهرسوش، ils sont solides، زعما راهم كيصبروا. وهاد الصغيورين هادو كذلك من اكسيون، كيحمقوا هادو، 2 اورو. هادو متعددين الاستعمال، تحطوهم في الطابله، تعملوا لي بهم des verrines مثلا، تعدلوا des yaourts، تعطوهم في الفطور ديالكم ولا في ال brunch ديالكم، وتستعملوا ديك les cuillères. كذلك تستعملوا في رمضان الا حطيتوا اي dessert وبغيتوا تغطيوه ملي يكونوا الضياف. هما 2 اورو، ما غاليينش بالنسبة بحال هكذا بالغطاء وبالمعلقه، ولكن مقارنة مع اخرين الكبارين، اخرين كيبقاو avantageux اكثر حيت الاخرين كبارين. mais هادو زوينين حتى هكذا اللي قامه تعملوهم في المجوره، فنين. وهادو راه كيدوروا في اكسيون، باقي كيدوروا، مرة مرة كنلقاهم في اكسيون. انا وياك تقنا في بعضنا وما سمعت لي تقلي وقالوا لك، طلعنا من ادنى درجة وتبعنا الحلم اللي بنيناه، وخا مشقة رسمنا الطريق اللي بزوجنا بدينا، كلشي دابا في يدينا. I love you baby، كندير نعبر لك باللي I love you. قمرة ضويتي سمايا وليلي نور على نور، صرنا بزوج غير واحد، ياك كتفهميني معاني مي كنشوفك، الشي اللي خلاني ما نفوتك. واه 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 واه. وعيت من ضويتك غير انتيا، انتيا في عقلية، شوفك والديا، وما عنديش مع l'amour، نبغي والديا، زبلة ودايرها بيديا، يا زهري وين غادي بيا، وين غادي شمعة وسط قيطون، ناسي كلشي وبالي هاني هاني هاني، فوق نوطة ريقيطون، قصنا مع الجو ملياني لياني لياني، هادشي راه فات la magie، oh mama لي عايشين، oh my God، وقت مع بعضنا كواكا، قاسمين كلشي بلا شراكة. فراشة وسط ورود، شاينة عين سود، هي بحال هكا unique ما منا جوج، العيب فيها ما شفتوش تال دابا ما شفتوش. كي ندير نعبر لك باللي انا I love you. قمرة ضويتي سمايا وليلي نور على نور، صرنا بزوج غير واحد، ياك كتفهميني بعيني مي كنشوفك، شي اللي خلاني ما نفوتك. بدلت شوية l'organisation. الا عقلتو هاد les bocaux de plastique كانوا عندي الفوق، ومرة مرة كيعجبني نبدل، وكانوا عندي بزاف ديال السخره في les paniers. المهم ديك les paniers طلعتهم الفوق، خليتهم غنعمل فيهم غير ال papier essuie-tout، هادو les serviettes de table de papier ولا de papier حاشاكم تواليت ولا داكشي كامل، باش ما جاش زوين فيهم السخره، كيجيو مرونين شي شويه. شفتوهم واخا عمرتهم بحال هكذا ما كيجيوش زعما ناضيين نيكل فيهم السخره. خاص يكون عندك le même produit منه 10 ولا 8 ولا، وحنا اختي كنشريو داكشي اللي كنكونسوميو صافي. فحطيتهم بحال هكذا، الا شفتوا les produits حيدتهم les paniers، j'ai libéré، حطيتهم بحال هكذا. عجبني le rendu كثر، كيبان لي مرتب كثر، منظم كثر. هذه هي الطريقة باش حطيتهم. وهنايا حيدت كاع les bocaux اللي موسخين، حيدتهم يتغسلوا، اللي خاويين ونقيين عمرتهم، ونيت عرفت شنو الحاجة اللي فاتت ليها التاريخ، شنو الحاجة اللي كاينه هنا. حاولت نتخيي مع le groupe. بحال دابا هنا كاينه لقامه، ها نتوما la cannelle، التحميره السودانيه، gingembre، المهم لقامه ensemble، باش directement عاوتاني دوزت الجهة ديال اللقامه. وهنايا الاعشاب المنسمه حتى هي لقامه. المهم هادشي كلشي ديال الطياب، حاولت نتخيهم هكذا بحال بعضياتهم. هنايا خليت هذاك الشيء ديال الفطور مع بعضياتو، القطاني مع بعضياتها، وكذلك بحال هكذا اتاي، قهوه، ليبتون، يكونوا accessibles، قرابين، يعني مجموعين مجروبين مع بعضياتهم باش يكونوا عمليين، يعني ما يكونش غير le rendu زوين، يكونوا عمليين. ما عرفتش ما كيبانش مزيان، je crois ما كاينش الضو. ويلي على قولوا لي على هاد الضو النايح، هذا براسو راه ما كيضويش. voilà بحال هكذا رتبتهم، وانتهيت ال panier، جمعت فيه les brûlés وحده وحده. المهم الزيت نتوما عارفين، نتوما شفتوا داكشي، والصراحة عجبتني النتيجة حتى ولا كلشي منظم، كلشي نقي وكيشعل. وطلعت الفوق مسحت داكشي كامل وديبلاصيت اللي كانوا تما حطيتهم هنايا. المهم هاد المراحل ما شفتوهمش، ولكن هادشي كامل عملته، مسحت الدجاجه. وهنايا هاد le coin هذا je suis pas très satisfaite، غير حطاهم بحال دابا. ديك les cadres derrière هادوك خصهم يتلصقوا، غير محطوطين، ماشي هذيك هي بلاصتو. هذا خصني كله نضربو ب les étagères، وما كرهتش هاد l'étagère هادي يفسخها امين ويعملها لي هنا. انا هنا اللي كنت قلت لهم عملوها في الاول، غير سوء التفاهم وصافي. ما عرفتش واش نحيدها ولا نخليها ولا والله ما نعرف. كنفكر غير على حساب هاد le store، الا حيدتها غادي يبقى عايب هكذاك خارج الفوق. غادي نشوف شنو الحل، واش نخليها ولا نحيدها، دابا نفكر. Par contre هذا non، هذا غادي نخدمو، حيت هذا à la base كنت قلت لهم عملوه لي غارق. كنت بغيتو بحال شي بلاكار نخشي فيه الطابلات plancha، نخشي فيه les balais، نخشي فيه، ويكون عنده الباب من الفوق كتحل من الفوق وداك الشيء encastré، فهمتو، كيهبط لتحت. Mais ما فهمونيش شنو بغيت نطلب الدراري وبقى donc هاد l'espace الداخل ضايع ما فيه حتى شي حاجه. ماشي مشكل، غادي نخدمها étagères باش نستغلوها. وبحال هذا راه وريتكم كيفاش غسلتو، المهم مسحت هادشي كامل هنايا. هادي باقا كدور، هادشي كامل عملت له l'entretien، نقيتو، غسلت la portière، غسلت كلشي. المهم بحال هكذا كنعمل له مرة في 15 jours، ماشي كثر، مرة في 15 jours كندخل نعمل له ال nettoyage الكبير. هادو دوزت غير la poussière بحال هكذا. و les tiroirs حتى هما عاود تريتهم باش عرفت لي ما خاصنيش سيبتو. بحال هنا عندي هاد les nappes اللي كنستعمل في الجرده، ما كنبغيش نعملو مع les nappes الصالون. هادو خديتهم تنهبطوا معايا لداري المغرب، ما عندي حتى couvert في ال doré، وديتهم غير ب 15 اورو، كانوا في برومو في اكسيون وخديتهم. قلت ملي تجيب شي مناسبة نهبطوا من داري غير ستة ستة نفطروا فيهم غير انا ولادي. وهنايا كذلك هذا ال tiroir normalement اللي كيكون عندي فيه les savons هذا، mais دابا ما عنديش stock عامر. ولي هادو les bougies اللي كنعمل بهم، اللي كنعملهم في les bougeoirs هكذا، كنحيدهم باش نحتفظ ب les bougeoirs بوحديتهم. Voilà، كلشي تنقى. وهنايا فين كنعمل les brûles ديالي في هاد les deux placards باش كتبقى لي الكوزينة نقيه. Voilà، ديك الشمع اللي شفتوهم كيجيو فوق هادو. Alors هنايا كنعمل les planches ديال هادو ديال البيتزا ولا ديال التقديم، ولا داخل كنعمل ديك les brochettes، داكشي اللي عنده العلاقة بالباربيكيو. هذه اللي كانت عطاتني زهور باقي ما جربتها، ديال ال machine ديال القهوة ديال الطوموبيل، هاد العصاره. Alors هنايا كنتريي بحال هكذا، هنايا les moules ديال la pâtisserie شفتهم، وهنايا كذلك les moules en silicone، وهنايا كاع ديك les petits brûles ديال la pâtisserie، هانتوما بحال هاد القطاع، بحال هادوك. المهم كاع les brûles اللي طاحوا عليكم د la pâtisserie، يا حسرة ملي كان عندي الوقت وكنت كنعمل la pâtisserie. وهنايا كذلك حاطه هادوك اللعيبات مقيلات صغيورين، مع هذا حتى هو كنعملو به القياس الكب كيك. المهم بحال هكذا كاع هادشي اللي كيرون الكوزينة ما كنبغيش نحطو في الكوزينه، كنبغي نحيدو هنايا parce que هنا ما كيبانش، وضروري ما غادي يبقى عندك هادشي، ما يمكنش غادي نرميه، واخا pour l'instant ما كنعمل بو pâtisserie. Alors هنايا عامله كاع القشوع ديالي ال argenté. هادو كنت صراحة غنستغنى عليهم، ولكن ما بغيتش، قلت خليهم باش ملي يكون عندي شي بوفي في الجرده ما كاينلاش نحط داكشي ديالي ال doré، نحط غير هادو. شي بوفي زعما ماشي ضروري، ماشي عراضه، شي حاجة غير خفيفه. Voilà، حاطه هاد الطويجن هنايا. المغزالات ديالي، قبل ما نشد معكم الفيديو غادي نوري البنات هاد la maison اللي كيف ما وريتها لكم شي وبقيتو كتستناوني، ولكن النهار اللي خديتها راني وريتكم البلاصة منين خديتها اكسيون، وريتكم الثمن، وريتكم كلشي، وقلت لكم البنات راهم bonne affaire، حيت انا لقيتهم بلايص اخرين اكثر من 100 الاورو، وحتى صاحبتي شاريها البنت ب 100 الاورو. هادي نيت علين اختها ديال الخشب، donc حنا خديناها 40 اورو ما واصلاش. غادي نوريكم les détails اللي جاو فيها الداخل، باقي ما كملوها كامله، باقي كيركبوا l'ascenseur. هانتوما هذا هو l'ascenseur، مازال كيركبوا، كيجي بحال هكذا. نوري لكم هنايا. Voilà، بحال هكا كيجي، شفتوا l'ascenseur. Alors شنو فيها لتحت؟ فيها بحال هكا المطبخ ب les accessoires ديالها بكلشي الحباب، شفتوا. Voilà، المطبخ كله من الخشب، donc مطبخ فيه la table à manger والكراسه. Alors هنا كاين الصالون، ما كيجيوش بحال هكذا عليا اللي قداتو بهاد الطريقه، قدو كيف ما بغيتو انتم. Vraiment elle est magnifique، c'est très intéressant. الثمن ديالها زعما اللي كانوا البنيتات ديالكم باغيينهم، احسن بلاصة من تاخذوها رخيصة هي اكسيون، راه ما كيكونوش بزاف. نهار اللي لقيتها راه صورت لكم بنهارها. Voilà، بحال هكذا كاين الصالون فيه ديك الطبيله، table TV، هاد le fauteuil، وهنايا كاين la salle de bain. شوفوا معايا على الحلاوة شحال cute، عرفتي عليا كتعملها في الوسط. Voilà، عليا اللي aménagé ات هادشي. ممكن هادشي كيتحرك، تعملوه هي فين ما بغات، ما خليتها انا تبدع وتعمل داكشي اللي كتحس به. شوفوا معايا المراية في اللافابو، ما عرفتش واش هاد المجر كيتحل، والله الا كيتحل اخوتي، شفتوا معايا. Voilà، بحال هكذا la chasse، on va voir واش كتحل، حتى هي كتحل. داكشي معدل مخير، وهما راه عاملين لك البلاصة ديال كل حاجة فين كتجي، حتى اللافابو عاملين له بلاصتو هنا، ولكن هي حطاتها هنا، غنخليها لهنا. Donc كاينه هاد la pièce هادي، وكاينه كذلك هاد la pièce هادي اللي كتطلع للدروج. المهم سبحان واحد الصاك ديالي طاح. الدروج اللي كيطلعوا زعما هذا le hall، هذا le hall. هنايا كاينه ال salle de bain، le hall، الدروج، وهنايا في كاينه la chambre à coucher que انا هادي كبيرة كنشوفها، هادي هي صالون. Voilà، la chambre à coucher بحال هكذا حتى هي فيها هانتوما ال veilleuse، الطابله تما، كاين الضو، راه كتشعل الضو الحباب، راه قالوا لي كتشعل الضو، شفتوها كتشعل الضو. هذا je pense ديال l'ascenseur باش ما يحمقوش عليك كيفتشوه وهي كديبلاسيهم. وهنايا ما عرفتش شنو هادي، la terrasse، oui هادي la terrasse. هانتوما الغزالات، هذه la terrasse راهي عامله فيها علي الصبابط ديال المونيكا ديالها، وهذا l'ascenseur، والفوقي ديالها كتجي بحال هكذا. voilà، على هذا الشكل هذا الغزالات، شفتوه؟ c'est vraiment intéressant بالنسبة للثمن ديالها، intéressant بزاف، وراه الكبرى كبيرة تبارك الله. شوفوا نتوما، ها الباربي وها la taille ديالها. voilà الغزالات ديالي، نشد معكم فيديو هنايا ونقول لكم الى فيديو مقبل، غنجمع هاد الفوق. bye bye.